فيليه السمك المشوي بالليمون. في وعاء زجاجي عميق نصب عصير الليمون، نضيف الملح، الفلفل والتوابل والشوفان ونحرك جيداً. نحط قطع فيليه السمك وتتبل جيداً بالخليط. نحضر صينية تيفال ونضع القليل من زيت الزيتون ويدهن جيداً. نصف قطع سمك الفيليه في الصينية ويدخل الفرن لمدة ربع ساعة ويقلب على الوجهين. يزين الطبق ويقدم، وبالهناء والعافية.